مرحبا. أنا معك، أنا معك. هلا هلا الواحد بيسمع عن قصص الطاقة والعلوم والكذا، بيفكر إنه ممكن يكون جزء منها صح وجزء منها لا. أنا بقتنع فيها أساساً بس ما جربتها، فاجيت اليوم جربتها وحسيت الفرق. لسه هلا طالعة من جلسة يعني مطبوخة جديد، بس بتحس بين قبل وبين بعد. أكثر كلمة حبيتيها من الجلسة؟ نحن كم ساعة ضلينا؟ قعدنا كذا ساعة. تمام، أكثر كلمة حبيتيها بالطاقة عجبتك؟ أنت قلتي لي وأنا عم بحكي معك إنه حبيتي كم كلمة، كم جملة. حبيت لما كنت عم تحكي أنت عن المفردات قديش إلها وقع، وأنا أصلاً بقتنع بالمفردات وبالكلمة وبالذبذبات تبع الكلمة، كثير بحسها شغلة مهمة يعني، فهي حبيتها. صح. وشو كمان حبيت؟ في جملة حبيتيها؟ كتار كتار، شو كثير كثير كان في جمل كنت عم سجلهم، في جمل كثير حبيتهم، انه اللي ومن عرف الاخر عن قرب احبه اكثر. لما كنت عم تحكي عن حب الله، انه الواحد ممكن بس يعرفه اكثر بيحبه اكثر. صح. عم نحكي كنا عن الامتنان، عن الشكر، جادلنا شوي بالموضوع. انا مع الراي الاخر صدقا. إيه؟ انا مع الراي ومع الراي الاخر، لازم انا ديمقراطي، لازم يكون هيك. شو كمان؟ كثير في اشياء، كثير حكينا كثير. طاقتها ما شاء الله ما شاء الله، ال purple والازرق، طاقة حلوة نظيفة. الله يحميكي. بدنا نشتغل على كذا قصة انا وياكي، بس ما شاء الله ما شاء الله كنتي منورة اليوم دريم كاتشر، ومنوره مركز عن جد. انبسطت بالشباب اللي كان الحمزة وعلي، الله يخلي لك اياهم، وكمان ما شاء الله عليهم كمان حللنا، ورح نقدم لكم مع الايام شو صار مع حمزة وعلي. لازم لازم، ايه لازم. الحمزة هن عندهم يعني عندهم فكرة عن الطاقة جدا، بس اليوم اجوا هيك اكثر، صار في مجادله ونقاش. ايه النقاش ممتع، النقاش مع الشباب ممتع ممتع ممتع. استمتعت مع الحمزة وعلي، وكنتوا معنا بدريم كاتشر مع نجمتي الفنانة سلاف. شكرا. بنصح اي حدا عن جد يصدق ويامن بهذا الشيء ويجي لعندك، لانه الشيء اللي صار فعلا مختلف. يا رب. بنودعكم. Bye.